شدد الرئيس على أهمية أن تغطي مبادرة تمويل المشروعات الصغيرة والمتوسطة جميع أنحاء الجمهورية، وأن تشمل كافة الفئات ليصل التمويل لكل من يستطيع المساهمة في تنمية الاقتصاد بهدف زيادة فرص العمل وإعطاء دفعة قوية للاقتصاد، باعتبار المشروعات الصغيرة والمتوسطة ركيزة خفض نسب البطالة والارتقاء بمستوى الدخول وزيادة الناتج المحلي وتحفيز الصادرات. كما تم استعراض أوضاع السياسة النقدية وإجراءات البنك المركزي للمساعدة في تنفيذ الإصلاحات الهيكلية والحفاظ على الاستقرار النقدي والمالي في ضوء التقييم الإيجابي لصندوق النقد الدولي لبرنامج الإصلاح الاقتصادي. وعرض محافظ البنك المركزي تطورات تنفيذ مبادرة تخصيص 200 مليار جنيه بفائدة منخفضة للمشروعات الصغيرة والمتوسطة في ضوء توجيهات الرئيس عبد الفتاح السيسي بإعطاء أولوية لدعم الشباب، حيث تم تمويل 62 ألف مشروع بنحو 70 مليار جنيه. كما عرض طارق عامر جهود البنك الزراعي في تمويل المشروعات الزراعية والثروة الحيوانية والتي تشمل إحياء البتلو وبرنامج التنمية الريفية وتمويل مشروعات شباب الخريجين بحوالي 7.5 مليار جنيه.